الماكينة خدمة. المستقبل يبدأ من توا. اختراع ينجح وليد بارك لي. احنا في 2035 والبلديات عندهم سلطة فعلية. يا عليه هكا عليه. باز قاعد نحلم. خليني نفيق لا يفوتني تروح الرامي. كان تحب تعرف بقية الحكاية télécharge ال BD على ال site web نتاعنا.